وطن حنا خرجنا منه. انا كنصحاب راسي قاعد في دارنا ملكية مسجله محفظة، قلت راسي انا حاضيه لماليها 60 عام وانا حاضيه، وانا تصحاب راسي قاعد في داري انايا، ما نخلص لا كرا لا والو، لا ضو لا ما، كلشي ديال الله. ولقيت راسي حاضي الارض ديال مواليها وانا ما سايق خبار. حنا هما هذوك المجتمع ديال les misérables، البؤساء، هما حنايا، حنا بؤساء ولينا هنايا. كل واحد دا كيتو، كل واحد دا الحرقة ديال دارو ديال محالو ديال هذاك الشيء ديال بالزربه. داك الشيء حنا بالزربه صافي. 15 يوم مدينة مشات على قدا بمواليها. وكيفاش غادي غنستمروا حنايا؟ ثم ما كاين اللي ما مسوق حتى حاجة، كاين شي مسؤول اللي ما مسوقش كاع، ما معتبرنا حنايا بشر ولا شنو هو. حنا راه بحال شي حاجة، ولكن الوطن حنا خرجنا منه. انا كنصحاب راسي قاعد في دارنا.